يحضر معايا الافتتاح، حيت هنايا كما تتعرفوا في تركيا عندنا ذاك الحبس ديال تقدر تمشي مثلا عندك شي جنازه ولا شي حاجه. طلب بحكم انني تركي درت ليه الضمان باش يجي يحضر معايا الافتتاح ان شاء الله غدا. وجبتو دابا يعاوني، يلاه خرج مسكين وغيحضر معايا الافتتاح. على سلامتك اخويا، والله على سلامتك. كان جبت لك من الحبس السرابيت. انت من الحبس سرقتي، والله حرام، انت من الحبس سرقتي. ديت لك زوج سرابيت شابين، بصح غير هما جايين. هذاك راه الفرماج راه ما عندكمش في الحبس هذاك. وعليها باين profiter. بشوية على ذاك الاحمر، باغا نديرو الصباغه في يدي. تاع بكري كنا نديرو الاطفال. طاقة فيا شوية تاع الحبس، رحت تخري غادي انا وجهي وجه الحبس. حيدي انت من تما، باغي يصور السيد مسكين، يلاه خرج من الحبس نفوج عليه. انا غادي وجهي وجه الحبس. لا، الكوميساريات. لا بصح دابا هو باقي ما تحكم، دابا في حتى يحكم حكم نهائي. دابا هو حيت هو عطاوه 5 سنين ولكن باقي استئناف. عمري زلاقه. عيطت لي مسكينه خصو تقول لي خويا عزيز وين راه وين راه، نعيط له في الواتساب ما يريبونديش، حتى ما يريبوندي صاحب كان فرنسا ويقول لي ما يجاوبش. صافي مسكينه عرفتي عائلته مقهوره معاه. عزيز كلشي كتب لي قال لي يستاهل حيت شفا في ولد الشينويه. بصح تشفيتي في ولد الشينويه؟ بصح انا علاش تشفيت ولد الشنويه؟ شفت كاع المغرب ناضت على ولد الشنويه كي دخل الحبس. يعني انت مشيتي مع الموجه؟ انا تمشيت مع الشعب تاع الشعب المغرب، قعدوا يستاهل وحده في السوق، واه علم اولادنا علم ديك حطها لكم في السطل واللي جاي يطل. انا تاني استشفيت. يعني انت دابا شفتي المغاربة يسرقوا الفوطات، بس سرقتي الفوطات؟ انا شفت مغربية سرقت دات، واش انا تاني نسرق؟ شنو سميتها؟ ما عنديش. كل حاجة قول عارف. يعاودوا يدوها الحبس معايا. لا لا قول قول عارف، قول قول ما تحشمش. لا مسكينه لا. جاب اسمها ميرا اللي خونت الفوطات. ولا جبتي لي؟ جبتي لي العباية ولا ما جبتيش؟ لا. قولي والله لا. على خاينه. سكت اختي، صوتك راه كيتسمع، راه الناس كلهم غيعرفوك. شنو خدمت؟ وهو عيب سميتي. شنو خدمتها؟ الفط. هي اللي علماتك؟ هي اللي علمتني. عرفتي شحال وذاك النهار عباكي من قلت لها الو، قالت لي كي داير الفط اللي ديتهم دوك الطوال ولا القصار؟ تعرف بين الطوال والقصار. قلت لها علاه طوال القصار؟ قالت لي النساء يجوا قصار والاولاد يجوا واش الفوطات ولا ال peignoir؟ بينوارات. بينوارات. راه بغيت ندير ال projet ديالي وما أنا ما بغيتش نشري جبتيليش فوطة الفوطات. عندك راه ما بعيدة. بغيتش نشري الفوطات، بغيت ناخذهم هكا نسرقهم من اللوطيلات ونعلقهم. المغاربة تعلمت من عندهم غير خيانة. هي انت دابا لا كلشي انا الخيانة. جزائرية، انا جزائرية. بغيتي تلصقوها فينا؟ ها تعلمتي من بنت بلادك، ها تعلمتي من بنت بلادك، حصلتي. قول هذه حرفتكم، حشومه عليك عاد بغيتي ها بنت بلادك، والله حرام عليك. مرحبا بك بنت. ناري حصل، ناري حصل، بغى يلصقها فينا. شفتو؟ ها وقفات ليه، ها وقفات ليه. حشمتنا. سبحان الله. قولي مين متزاير؟ يا بعث لك فيديو. من وراء شكون؟ بعث لك واحد فيديو ولا نبعث لك؟ لا ديالك. اللي تشوفيه في الواتساب. شكون فيهم؟ تاع الجزائر، واحد خليجي جا الجزائر. الجزائر. ايوا روح البلاد تاع تيزي. بلادنا تيزي وزيزو. زيد مالو؟ هي دخل عند واحد من الحانوت. قال لها مرحبا بك في تيزي. روح للسونترال، جا روح يشكي بهذاك الطاكسي اللي قال مرحبا بك مول الحانوت. روح عند ال centrale commissaire قال مرحبا بك في تيزي. تبهدل. وفي الاخر شنو دار؟ روح عند شنو؟ يجوزها وسكت.